الله لا يحط لهم بركة لا في مالهم ولا في عيالهم، والكاس اللي شربناه يشربوه، يصل لهم الكلام ويتعدى فيهم بحي فمة نياه، واحنا بنتقطع وبننشل وجعانين، اطفالنا في الشمس، نسائنا في الشمس، تحت فضل الله قاعدين، فيش لحظة، فيش مي، فيش اكل، فيش شرب، فيش اي حاجة، قاعدين تحت السماوات والارض. ايش غير بدنا زي ايش؟ بدي اكثر من اللي بدي اشوفه، ربنا بخاف من الله، هذول العملاء بخافش عنهم، يصلهم الكلام ويتعداهم. طفل بتقطع قدامه ملوش اولاد، ملوش اولاد، ملوش بنات، ملوش بيت يقعد فيه، قاعدين تحت الفلل وتحت القصور وتحت العلالي، واحنا في التراب.